نحن هون بعربين دائما قاعدين بالاقبيه والقصف فوق منا والطيران والصواريخ الفيل وكلياته، حتى الراجمات، حتى كل الاسلحة استعملوها فينا، ونحن قاعدين كلياتنا بالاقبيه، اولاد وصغار، ولا فيها خدمات بالمرة، والعالم كلياتها بجوع وحصار وقصف ودمار.